الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولقى القاتل لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار الذي لا إله إلا الله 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 la
إلا الله لا إله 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 إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله أول لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله أخير لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله ظاهر لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله باطن لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله مجل لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله مناع لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله مقاو لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله جرجب جرجب باي لا إله إلا الله والله جرجب جرجب باي لا إله إلا الله والله جرجب جرجب باي لا إله إلا الله يا جو كمالو جرجب باي لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله لا إله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله illallah yaa ci mën de àdduna yëpp d'accord